وغادي نقوموا بإنجاز درس الحساب التكاملي. دونك هذا الدرس كيخص الثانية بكالوريا علوم فيزيائية وعلوم الحياة والأرض. دونك بالنسبة لهذا الدرس كيحتوي على 3 فقرات أساسية. دونك الفقرة الأولى غادي نديرو فيها تعريف التكامل والخاصيات ديالو. بالنسبة للفقرة الثانية غادي نشوفو فيها تقنيات حساب التكامل. دونك كاينين 2 ديال التقنيات، يعني التقنية الأولى باستعمال الدالة الأصلية، ثم التقنية الثانية باستعمال المكاملة بالأجزاء. وفي الأخير كاين الفقرة الثالثة اللي هي حساب المساحات والحجم. دابا غادي نبدا أول فقرة في درس الحساب التكاملي. دونك غادي نعرفوا التكامل. دونك أولا التعريف. دونك أولا كبيرة غادي نديرو فيها تعريف وخاصيات. دونك تعريف التكامل. دونك ملي كنهضر على تكامل يعني كتكون عندي دالة وكندير ليها التكامل ديالها. يعني الأساسي في التكامل هما الدوال الأصلية. دونك سبق لينا شفنا الدرس ديال الدوال الأصلية، دونك غادي نحتاجوه في هذا الدرس ديال الحساب التكاملي. دونك أولا تعريف التكامل، يعني أولا صغيرة تعريف. دونك بالنسبة للتعريف دونك غادي نقسمو الصفوره على 2. دونك تعريف لتكن اف دالة متصلة على مجال I من نوع AB ولتكن F دالتها الأصلية على I. العدد اللي كنرمزو ليه التكامل من A ل B f de x d de x يسمى تكامل الدالة f على المجال I. دونك شنو كيساوي لنا هذا العدد هذا؟ بحيث العدد اللي هو دونك هذا هو الرمز ديال التكامل f ل x d de x كيساوي لنا. دونك في هذه الحالة شنو كندير الدالة الأصلية ديال هاد الدالة اف اللي عندي اللي سبق لينا سميناها في التعريف اللي هي اف كبيرة. دونك كندير اف ل اكس كبيرة، وهنا كندير العددين ا و بي. من بعد كنقوم بحساب الصورة ديال العدد بي من بعد الصورة ديال العدد ا بالدالة اف كبيرة. دونك تساوي اف ل بي ناقص اف ل ا. دونك هذا هو التعريف ديال تكامل دالة على مجال I اللي كيتكتب على هذه الطريقة هذه A B يعني مجال مغلق. دونك هاد العددين A و B يسميان محدة التكامل. دونك العددين A و B يسميان محدة التكامل. دونك هاد العددين A و B عددين حقيقيين. دونك غادي ندير أمثلة. دونك هذا هو التعريف. دونك من بعد ما درنا التعريف غادي ندير أمثلة. بحال مثلا بغيت نحسب التكامل من 2 ل 1 ديال x دي دو x. دونك كيفاش غادي نحسب هذا التكامل؟ دونك أول حاجة خصني ندير الدالة الأصلية ديال x. الدالة الأصلية ديال x بقى لكم شفتوها في الدرس ديال الدالة الأصلية اللي هي x أس 2 على 2. ومن بعد هنا كندير دوك المحدات اللي عندي. من بعد كنحسب الصورة ديال العدد 2 بالدالة x أس 2 على 2 ناقص من بعد نحسب الصورة ديال العدد 1 بنفس الدالة. دونك شحال غتعطيكم هي 2 أس 2 على 2 ناقص 1 أس 2 على 2. وكنكمل عملية الحساب ديالي 2 أس 2 اللي هي 4 على 2 4 على 2 اللي هي 2 ناقص 1 على 2. وكنكمل الحساب ديالي غادي ندير توحيد المقامات اللي هي النتيجة النهائية غادي تكون 3 على 2. دونك مثال آخر بحال مثلا بغيت نحسب التكامل من أو إلى 1 ديال 1 على x دي دو x. دونك الدالة الأصلية ديال 1 على x وقتكم شفتوها في الدرس ديال الآلان اللي هي آلان دو x. من بعد غادي ندير أو محدان اللي هما أو هو 1 يعني العدد الإكسبونونسيال هو 1. دابا غادي نحسب الصورة ديال العدد أو بالدالة الآلان دو x من بعد الصورة ديال العدد 1 بنفس الدالة. دونك هي الآلان ديال أو ناقص آلان ديال الآلان ديال أو كتعرفوه هو 1 والآلان ديال 1 هو 0. دونك النتيجة النهائية هي 1. دونك هذا فيما يخص التعريف ديال تكامل دالة متصلة على مجال. ودرنا أمثلة. دابا غادي ندوز باش نصيغو الخاصيات ديال التكامل.
دونك ثانية صغيرة خاصيات. دونك غادي نبدا بأول خاصية، تكامل من أ ل ب اف ل إكس دي دو إكس كيساوي لنا هو ناقص تكامل. دابا إلا قلبت العددين، يعني هذا العدد أ درتو هو الفوق والعدد ب درتو لتحت، يعني كيساوي الناقص ديالو. دونك غتولي من أ ل ب اف ل إكس دي دو إكس. وهادي غادي ندير البرهان ديالها ساهلة. دونك تكامل من أ ل ب اف ل إكس. دونك إلا خدمت بالدالة الأصلية ديال اف ل إكس مثلا خديتها هي اف كبيرة، دونك اشنو غتعطينا هي اف ل إكس. غادي ندير هنايا العددين أ و ب. دونك كيف سبق لينا شفنا في التعريف كنحسب الصورة ديال العدد الفوقاني ناقص الصورة ديال العدد اللي لتحت، يعني هي اف ل ب ناقص اف ل أ. دابا إلا عملت بالناقص دونك شحال غتعطيكم؟ إلا عملت بالناقص غادي نتعكسو هادي، دونك غتولي هي اف ل أ ناقص اف ل ب. دابا غادي نرجع لهاد الكتابة، دونك اشنو غتعطينا هي ناقص اف ل إكس. غادي تولي عندكم أ هي اللي الفوق وهنايا ب، دونك بحال إلا كنرجع بالعكس، دونك هي ناقص تكامل من أ ل ب اف ل إكس دي دو إكس. دونك أول خاصية عندنا هي التكامل من أ ل ب اف ل إكس دي دو إكس كيساوي لنا ناقص تكامل من ب إلى أ اف ل إكس دي دو إكس. دابا غادي ندوز للخاصية الثانية، تكامل من أ ل أ، يعني ملي كيكون عندي نفس العدد اف ل إكس دي دو إكس، دونك في هاد الحالة كيساوي لنا صفر. وهادي حتى هي غادي ندير لكم ليها البرهان ديالها حتى هي ساهلة. دونك إلا خدمت بالدالة الأصلية مثلا ديال اف ل إكس هي اف كبيرة، دونك اشنو غتولي عندنا؟ اف إكس كبيرة. هنا غادي نحسب الصور فاش كيكون عندي نفس العدد، يعني هي اف ل أ ناقص اف ل أ، دونك في هاد الحالة اللي هي صفر. دابا غادي ندوز للخاصية الثالثة اللي هي خطانية التكامل، يعني كنفرق التكامل. دونك هنايا شنو عندي؟ مثلا عندي التكامل من أ إلى ب. إلا عندي مجموع دالتين يعني اف ل إكس زائد جي دو إكس، دونك في هذه الحالة عندي الحق نفرق التكامل. دونك اشنو غيولي عندي؟ يعني كنقسم كل دالة بوحدها، دونك هي التكامل من أ ل ب اف ل إكس دي دو إكس بوحدها زائد تكامل من أ إلى ب جي دو إكس دي دو إكس. يعني غير كنفرق فاش كيكون عندي الجمع ولا الفرق كنفرق التكامل. دونك هادو هما الخاصيات الأساسية. باقا لنا خاصية ديال علاقة شارل، وغنديرو الخاصية ديال القيمة المتوسطة للتكامل. دابا غادي غنصيغو علاقة شارل في التكامل. دونك غادي نمسحو السبورة باش نكملو الخاصيات. دونك الفقرة الأولى في الدرس ديال التكامل راه عادية فيها غير تعريف والخاصيات الأساسية. دابا غادي ندير علاقة شارل. دونك علاقة شارل في التكامل، دونك إلا عندي التكامل من أ ل ب اف ل إكس دي دو إكس، علاقة شارل ديجا كنتو كتعرفوها في المتجهات، دابا غادي نخدمو بها في التكامل. يعني إلا بغيت نضيف شي عدد آخر ما بين أ و ب مثلا سي، دونك اشنو غادي ندير؟ دونك غيولي التكامل من ب حتى ل سي، أولا من سي حتى ل ب اف ل إكس دي دو إكس زائد، دابا هنايا سي عندي هنايا من سي ل ب، دابا غادي يولي التكامل زائد تكامل من أ حتى ل سي اف ل إكس دي دو إكس. دونك هذه اللي تسمى علاقة شارل. كديرو لها نفس الإسقاط ديال المتجهات، يعني تقريبا عندها نفس التعريف ديال المتجهات. فاش كديرو المتجهة أ ب مثلا كتساوي أ سي زائد سي بي. دونك في هذه الحالة عندنا التكامل من أ إلى ب اف ل إكس دي دو إكس، دونك اشنو كيساوي لنا؟ هو التكامل من سي إلى ب اف ل إكس دي دو إكس زائد تكامل من أ إلى سي اف ل إكس دي دو إكس. يعني بحال إلا حيدنا السي مع السي غنرجعو للأصل ديال التكامل اللي هو من أ إلى ب. دابا غادي ندوز التكامل، الخاصيات ديال التكامل والترتيب. يعني التكامل كيحافظ لينا على الترتيب، غير بشرط خصني نكون خدام في واحد المجال مثلا. دونك خاصية ديال التكامل والترتيب، التكامل والترتيب. يعني إلا خدام في واحد المجال مثلا أ ب من نوع أ ب، إلا كانت عندي اف ل إكس موجبة على هذا المجال،
اف لي اكس موجبة على هذا المجال، على المجال. دونك حتى التكامل ديالها يعني التكامل من ا الى ب ديال اف لي اكس دي دو اكس ايضا غادي يخرج لينا موجب. الا كانت عندي الداله سالبه على هذا المجال، يعني الا عندي اف لي اكس اصغر من صفر على المجال ا بي، دونك في هذه الحاله التكامل غادي يكون سالب، يعني التكامل ديال من ا الى ب ديال اف لي اكس دي دو اكس، دونك في هذه الحاله غادي يكون عندنا سالب. الا عندي مثلا اف لي اكس اصغر من جي دو اكس على نفس المجال، على المجال ا بي، يعني فاش كندخل التكامل في هذه الحاله، دونك التكامل من ا الى ب اف لي اكس دي دو اكس غادي يولي لنا اصغر من التكامل من ا الى ب جي دو اكس دي دو اكس. دونك هذا فيما يخص خاصيات ديال التكامل. وبالنسبه لخاصيه التكامل والترتيب، دونك هما هذه، يعني التكامل لا عندي داله موجبه على واحد المجال، يعني اذا التكامل على ذاك المجال راه كيحافظنا على الترتيب، يعني اذا كانت الداله موجبه دونك حتى التكامل كيبقى موجب. اذا كانت الداله سالبه على ذاك المجال، يعني التكامل على ذاك المجال كيبقى ايضا سالب. دونك بصفه عامه التكامل كيحافظنا على الترتيب ديال ديك الداله، يعني اذا عندي الداله موجبه على واحد المجال من نوع ا بي، دونك التكامل من ا ل بي ديال اف لي اكس دي دو اكس ايضا كيخرج لينا موجب. دابا غادي نشوفوا القيمه المتوسطه للتكامل. القيمه المتوسطه. دونك بالنسبه للقيمه المتوسطه لتكون اف، دونك خاصيه لتكون اف داله متصله على المجال من نوع اي اللي هو ا بي. دونك القيمه المتوسطه للداله اف على المجال ا بي هي 1 على ب ناقص ا تكامل من ا الى ب اف لي اكس دي دو اكس. بحال مثلا لنحدد القيمة المتوسطة للدالة مثلا 1 على إكس على المجال، ناخذ مثلا 1 أو. دونك في هذه الحالة القيمة المتوسطة للدالة 1 على إكس على هذا المجال هي، دونك اشنو غتساوي لينا؟ دونك حسب الخاصية دونك هي 1 على، كناخذ ب ناقص ا يعني او ناقص 1 فاش في التكامل مناش من 1 إلى او، الدالة في هذه الحالة اللي هي 1 على إكس دي دو إكس. وغادي نحسب هذا التكامل، دونك شحال غتعطيكم؟ هي 1 او ناقص 1. أنا غادي نحسب التكامل عادي، غادي ندير الدالة الأصلية ديال 1 على إكس اللي هي الآلان دو إكس، من بعد غادي نحط المحدد ديال التكامل. دابا غادي نحسب الصورة ديال العدد او ناقص الصورة ديال العدد 1، دونك شحال غتساوي لنا؟ هي 1 على ليكسبونونسيال ناقص 1 مضروبة الآلان ديال ليكسبونونسيال ناقص آلان ديال 1. الآلان ديال 1 كيساوي 0، الآلان ديال ليكسبونونسيال هي 1، دونك غتبقى لنا هي 1 على او ناقص 1. دونك هذا فيما يتعلق بالفقرة الأولى اللي كتضم لنا التعريف ديال التكامل والخاصيات. دونك الخاصيات اللي شفنا الخاصية ديال الخاصيات الأولى، يعني كاينين 3 الخاصيات، من بعد دزنا الخاصية ديال التكامل والترتيب، من بعد دزنا الخاصية ديال القيمة المتوسطة.